السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مجاهد الضيف من قناة بروز اون ذا جو. إذا كنت متابع جديد اضغط لي على زر الاشتراك وإن شاء الله راح يعجبك محتوى هذا الفيديو، وإذا كنت متابع قديم عطني لايك ويلا نبدأ. الآن أنا في الإمارات ومع وضع الحجر وصعب إنك تطلع وصعب إنك تروح، فالرحلات كلها وقفت والحين رمضان. دامي أنا قاعد ليش ما أسوي سلسلة جديدة أتكلم فيها عن المطاعم من مختلف بلدان العالم. حاليا أنا في أبو ظبي وجيت عشان أزور راشد خوي من قناة راشد فيلر، صورت معاه كم مقطع إن شاء الله راح أنزله بإذن الله قريب. الحين أنا ساكن في الفندق، شوف الإطلالة كيف من هنا. الحين مع الحجر وش صاير؟ ان المواقف بشكل عام تخلوها مجانيه، ما عليها رسوم، كل الناس موقفين سياراتهم عشان يقعدون في بيوتهم. بمناسبه هذه السلسله الجديده اللي راح نبداها ان شاء الله، انا حضرت تصويت في اليوتيوب وقلت وش المطاعم اللي انتم تبغون تاكلون منها. اول شيء شفت المطاعم اللي حولي اول شيء قبل ما حضرت التصويت دورت المطاعم اللي حولي هنا، لقيت مطعم فلبيني، في مطعم مصري، اوكي، وفي مطاعم باكستانيه كثير، فحطيت الاوبشنز هذه وقلت لو واحد عنده اوبشن ثاني يعلمني تحت في الكومنت. بس انا نسيت شغله واحده، نسيت شغله مهمه جدا، اني انا ما افهم نهائيا في الاكل الفلبيني، فقلت راح اصور الاكل الفلبيني، اذا معي واحد فلبيني يعلمني وش اخذ وش ما اخذ، او اكلم احد من اخوياي فلبينيين اقول له وش الاكل الزين وش الاكل المو زين. هنا في اول حلقه ان شاء الله راح اجرب الاكل الباكستاني باذن الله. الحين باقي تقريبا حول 40 دقيقه على الاذان، فبطلب من المطعم اكل. طبعا يمكن تسالوني تقولون لي اكل الهندي والاكل الباكستاني نفس الشيء، لا مو هم نفس الشيء، في اختلاف. الاختلاف بسيط مش كبير. الاكل الهندي بالعاده يكثرون الزبده، والاكل الباكستاني بالعاده يكثرون السمن. الاكل الهندي يحطون كريم واجد، الاكل الباكستاني ما يحطون كريم واجد. هذه بعض الفروقات يعني. دام المغرب قرب خلينا اطلب اكل باكستاني ونشوف. انا دايم اجي الامارات، وكل ما جيت الامارات لازم اكل في مطعم اسمه ستودنت برياني. ليش اسمه ستودنت برياني؟ الاسم غريب شوي، راح اقول لكم قصه ليش انه اسمه ستودنت برياني في نهايه الفيديو ان شاء الله. فانا عندي المنيو حق ستودنت برياني اللي هو هذا، راح احاول اطلب الاشياء اللي خاصه بالاكلات الباكستانيه وما تلقاها في المطاعم الهنديه. فراح نطلب برياني، راح نطلب شيء اسمه شامي كباب، وراح نطلب رقم 3 شيء اسمه حليم. بتصل عليهم الحين. تقدر تسوي كذا يلا يا ستودنت برياني رد، ترى المغرب قرب. هلو. Yeah, hi, how are you? Fine, sir. I want to make an order, please. Okay, tell me. What do you want, sir? Yeah, I want one chicken biryani. Okay, one chicken biryani. And one shami kebab. One shami. And one halim. One? Halim. Okay. Yeah, that's it. The halim comes with the naan? No, without naan. You want a naan? Of course, yeah. How can I eat halim without How naan? many naan? Just one is fine. One. One naan. Yeah. This one your mobile number? Yes. This is my phone number. Yeah, 05875. Okay, thank you very much, sir. I will give you. Okay. How much is it the total so I can prepare the money? 1 minute. One chicken biryani, one shami, okay, one shami, and one halim, one naan. Yes. Okay, sir. 45 grams, sir. Also, please add raita, please. I forgot. Huh? Raita. Right, okay. Yes. 3 dirham each, 48 grams. Okay. Thank you so much, sir. 48 grams, sir. Okay. Thank you. Welcome. خلصنا الطلب. انا نسيت اقول لكم طلبت شيء اسمه رايتا. الرايتا في المطاعم الهنديه تختلف عن الرايتا في المطاعم الباكستانيه. الرايتا اللي هو عباره عن زبادي اللي هو روب، انا ما اعرف ليش يسموه روب. الرايتا اللي هو عباره عن سلطه زبادي، بعض الاحيان يحطون فيها خيار، بعض الاحيان يحطون فيها نعناع. المطاعم الباكستانيه بالعاده تحط نعناع وملح وشويه فلفل. بالعاده المطعم ما يتاخر، لان المطعم هناك انا اقدر اشوف اصلا قدامي هناك، يمكن 10 دقائق يجي الاكل. ان شاء الله اني ما انسى. ابى اقول لكم قصه ليش سموه ستودنت برياني، ليش البرياني، وش الاوريجن حقه، يعني من وين طلع لنا البرياني هذا. فخلينا نتكلم شوي، نبحث من وين جابوا البرياني. يعود تاريخ البرياني إلى العصر ال15.
يعود عصر البرياني إلى القرن الخامس عشر، وفي ذاك الزمان كانوا الإمبراطوريين المغوليين هم اللي يأكلون برياني، فكانت أكلة تسمى أكلة ملكية لأن الإمبراطوريين في ذاك الزمان كانوا يأكلونها. وبعضهم يقولون إن البرياني أساسا جابوها العرب لما جو كانوا يتاجرون إلى الهند. والفئة الثالثة من الناس يقولون إنها أساسا كانت في أيام الحروب علشان طبختها سهلة، إنك تطبخ الرز لحال وتطبخ المرق لحال وبعدين تخلطهم مع بعض. كانت هذه واحدة من الطبخات السهلة اللي كانوا يسوونها الجنود. طبعا كل مطعم يفرق كيف يصلح البرياني، وكل شخص يفرق كيف يصلح البرياني. قد تساءلت في يوم من الأيام ليش البرياني بعض حبيباته أبيض وبعض حبيباته أصفر وبرتقالي وزي كذا؟ ليه مختلط؟ ليش مو بلون واحد؟ قد أحد تفكر فيكم كيف يتصلح البرياني؟ أول شيء يصلحون المرقة، الجريفي يكون شوية ثك، يكون شوية ثقيل، بالعادة يحطون فيها زبادي وزي كذا. بعدين يطبخون الرز الحال نص طبخة كذا، يعني تقريبا 60-70% مطبوخ. بعدين يحطون المرقة تحت ويفرشون فوقها الرز ويغطونها ويخلونها على نار هادئة ما أدري لمدة كم دقيقة. لما الرز يستوي يخلطون اللي تحت واللي فوق مع بعض. وعلشان كذا تلقى بعض حبيبات البرياني أبيض وبعض حبيبات البرياني أصفر، فعشان كذا تلقاها بمختلف الألوان. يلا جايع. خلوني أقول لكم وش الحليم عبارة عنه. الحليم أصلا أكلة جابوها العرب إلى القارة الهندية. جل أكل أتوقع. يس أوكي كمان خلنا أروح أخذ الأكل وارجع أقول لكم. جبت الأكل. هذا هو ستودنت برياني. كلفني البرياني 23، شامي كباب 4، حليم ب16، والخبز ب2، ورايته اللي هو الصوص 3، توتال 48 درهم. حنا كنا نتكلم عن الحليم. الحليم هذا أصلا طبق جابوه العرب إلى شبه القارة الهندية في قديم الزمان، وصار الحليم مرتبط بالناس المسلمين اللي عايشين هناك. فالحين إذا أنت رحت إلى منطقة حيدراباد في الهند أو رحت إلى باكستان راح تلقاهم يأكلون الفطور حليم. والحليم عبارة عن لحم مهروس مطحون مع صوص وبهارات. باقي تقريبا 10 دقائق على الأذان وأنا جايع. راح أفرش الأكل هنا وراح أوريكم الأكل وأوريكم كل شيء طلبته. أنا أعتذر مقدما لأن ما في أطباق، ما في صحون، كل الأشياء اللي عندي أشياء بلاستيكية، فعذرا، بس الظروف وش نسوي. أول شيء جابوا لنا البهارات اللي تنحط فوق الحليم، وهذا أتوقع رايته. طبعا راح نحط موية لأن الأكل حقهم حار. وهذا فلفل زيادة إذا كنت تبغى فلفل زيادة مع زنجبيل وليمون. صحنين. هذا وش تتوقعون؟ خبز. هذا شامي كباب، وهذا هو الحليم كأنه شوربة بس إنه لحم مطحون مع بهارات. الصحن الذهبي، العلبة الذهبية، البرياني، ستودنت برياني. الريحة خرافية والله العظيم خرافية. أول شيء بنسويه راح نطلع البرياني ونحطه في الصحن. اللي بسويه بقلب البرياني في هذا، بس خلنا نسوي زي كذا. بالله منظرها مو بشهوي. الريحة قسم بالله تاخذ العقل. حطينا الشامي كباب عليه. هذا الزبادي اللي أنا كنت أقول لكم عليه، زبادي بالنعناع وملح وشوية فلفل. الشامي كباب يكون زي كذا دائري بالعادة، يكون لحم مع حمص مطحون ويحطون فيه بهارات وبطاطس شوي بعض الأحيان. الشامي كباب مع البرياني يطلع لذيذ جدا. وهذا هو الحليم، لو تشوفون اللحم المطحون فيه. تونا ما أضفنا الأشياء الزيادة في الحليم، بس شوف الحليم شكله ما يشجع، بس والله طعمه خرافي. وانا الحين جايع مره، متى بيأذن؟ باقي تقريبا يمكن 10 دقائق على الاذان. بطيح بالحليم طب. وهذا الشكل النهائي.
أذن يا جماعة أذن. أنا اليوم ما عندي تمر عشان أحلي فيه، راح أبدأ على طول في البرياني. راح نبدأ اللقمة الأولى من الحليم ونجرب. بسم الله. خلينا نجرب. والله لذيذ لذيذ. انا احس ان مخي ما برمج الحين انه في لذة كذا رجال. انا صاحي من الصبح وجوعان، يعني شوف الفلفل هو حار ولا مو بحار. لذيذ لذيذ لذيذ. خلينا ناخذ اللقمة الثانية. شفتوا لما يقول لك صرت سبيتشلس؟ ما عندي كلام اقوله، ما عندي كلام اقوله. لذيذ خرافي. خلينا نجرب البرياني. البرياني قد جربته قبل. باخذ معه دجاج. كريحة، كطعم، كنكهة، كنفس، والله 10/10 يا ستودنت برياني. 10/10. واللقمة القنبلية جاهزة. دجاج، شامي كباب، رايثة، رز. يا أخي منظرها يشهوي، يا أخي المنظر يشهوي. شوفوا يا شباب شوفوا، أنتم تحسبون إني أنا أبالغ لما قاعد أسوي زي كذا وكذا. والله العظيم إني أنا ما أبالغ. رهيب واللذيذ بشكل غير طبيعي. أصلا الفكرة إني أنا طلبت من هذا المطعم عشان أصور، عشان الأكل لذيذ، عشان كذا أبغى أشارككم فيه. فإذا جيت دبي أو إنك كنت في أبو ظبي أو في مسقط أو في جدة، عندهم المطعم هذا لا يفوتك. لذيذ الأكل لذيذ. وش قصة ستودنت برياني؟ ستودنت برياني أو ليش سموا المطعم ستودنت برياني؟ كان في رجال في عام 1969 عايش في مدينة كراتشي، وهذا الرجال اسمه الحاج محمد علي. كان الرجال وش يسوي؟ يصلح برياني في بيته، وبعدين يودي القدر ويحطها على عربية قدام مجمع جامعات، وكان ينتظر الطلاب لما يطلعون في البريك يبيع لهم البرياني حقه وهكذا. وكان يسمي العربية حقته بستودنت كافيه. الآن عنده سلسلة مطاعم موجودة في أبو ظبي وفي دبي وفي جدة وفي كندا وبريطانيا. أتمنى يفتح في الرياض. موجود في جدة ترى إذا ودكم تجربونه. والله واحدة من أفضل البريانيات اللي أنا أكلتها في حياتي. إذا عجبك هذه السلسلة عطني لايك واشترك في القناة، واكتب لي في الكومنت وين أفضل برياني جربته أنت في حياتك. نشوفك على خير إن شاء الله. مع السلامة.